اخوانا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. موعدكم مع فيديو جديد وعملية سرقة جديدة. في هذا الفيديو خبينا الوجود ديال هاد الشفارة لأنه راجل ومرتو، الله يدير لي فيها الخير وصافي، الله يحسن العوان الجميع. ولكن الفقر ولا الحاجة ما عمرها ما كانت كتشجع بنادم باش يشفر باش يدي ديال عباد الله. حيت هاد السيد تا هو هاد السلعة راه ما لاقيهاش، يعني راه حاط فيها رزقو ومستثمر فيها، وتا هو عنده les charges وعنده بزاف ديال المسائل. المهم ما عليناش، تبعوا معنا هاد الفيديو. هاد جوج الناس هادو اللي دخلوا، هذا الراجل وهاد المرأة، يعني ها هو الراجل القدام والمرأة موراه. في الأول كان يصحابني بأنهم ماشي مع بعضياتهم، ولكن من بعد تيقنت بأنهم مع بعضياتهم، بأنهم مشاركين في عملية السرقة. والهدف شنو هو؟ هاد زيت العود اللي تما، ها هي الأولى هبطاتها، الأولى مشات، وها هو كيشوف وحاضي ليها مع المحل، ها الثانية هبطاتها وحاضيها مع اللور. المهم l'essentiel خصها تقضي الغرض، ولكن بنادم باش يدي 15 لتر ديال الزيت راه بزاف على الحاجة. بنادم اللي يحتاج راه كيجي كيقول لك عطيني اخويا الله يرحم الوالدين، وكتعطيه في سبيل الله داكشي اللي قسم الله وكتعاون معاه. mais باش يدي لك هاي الثالثة هبطاتها ولا واقيلا الرابعة كاع. المهم نتوما حسبوا، تكلفوا نتوما بحساب. المهم 3 ديال الزيت رداهم وهبطاتهم. المهم الاخوان الله يدير فيها خير والله يحسن العوان الجميع، ولكن هادشي راه ما عمره ما كان سبب باش بنادم يدي ديال عباد الله ويشفر. المهم الاخوان هاد الجوج راه ولاد السيد 15 لتر ولا ما 20 لتر ديال زيت العود، ما عرفتلاش ولاو كيتشكاو على زيت العود. الله يعاونكم.